على أطراف مدينة برلين تقع بقايا منطقة محطمة مهجورة. جبل الشيطان يتربع على عرش ركام منشأة قديمة مهملة. أول ما تشوفوا هذا المكان المريب ما بتفهموا شو هو. بناء حديث مدمر لكن قديم وساحر بنفس الوقت، وبيطل على كل مدينة برلين. فشو هي قصة جبل الشيطان؟ شو الهدف منه؟ وليش تم هجره؟ وعدي ويا حيرتي، وعدي ويا حيرتي. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see. مرحبا واهلا وسهلا فيكم. معي انا بالقناه راما العامر. اليوم جينا على جبل الشيطان، واللي كان محطه تجسس امريكيه سابقه على المانيا الشرقيه والاتحاد السوفيتي. بس قبل ما نبلش ما تنسوا تشتركوا بالقناه وتضغطوا زر السبسكرايب لحتى تدعموا المحتوى اللي بحاول اقدمه. ويلا معي، خليكن معي لأحكي لكم عن قصة جبل الشيطان، ابتداء من عهد النظام النازي حتى ما بعد الحرب العالمية الثانية ووضعه الحالي. بس قبل خليني أخذكم جولة قصيرة جواته. بتكلف الدخولية عليه 7 يورو. دخلنا هلأ على هذا البناء اللي كان من قبل كل هاي المنطقة كانت محطة تجسس أمريكية بعد الحرب العالمية الثانية لحتى يتجسسوا على الاتحاد السوفيتي وعلى ألمانيا الشرقية سابقاً. وهذا المكان اللي هلأ شايفينه كان من قبل مثل كافيتيريا بياكلوا هون، بس هلأ كله فاضي وما بقي شيء. مثل ما شايفين هون في كتير قطع أثاث يعني منزلية، بس هي بكونوا من هدول الأثاث اللي بيكبوه بالشارع، فبيجوا هون بياخذوه بيحطوه بقلب المباني حتى العالم تقعد هيك وتستريحوا هيك. لهيك بتلاقوا كل قطعة غير الثانية. فمثل ما شايفين العالم هيك متشطحة مثلا قاعدة هون في هدول الكنبايات. طبعا البيانو مكسر ومطحبش وبده دوزان وكل النوط خربانه، يعني شو ما واحد عزف بيطلع كأني عم ينشز. كله النوط كلها خربانه، بس حتى بيانو حاطين لهم هون. وصلنا هلا على آخر طابق والمنظر خيالي رائع. بالأساس التويفلسبرغ كان مبنى عسكري تقني للنظام النازي. بعد الحرب العالمية الثانية دول التحالف لما انتصرت كانت بدها تهده، فحاولت تفجره، قام ضل لأنه أساسه متين. فراحوا صاروا ينقلوا كل الحطام الموجود بمدينة برلين ينقلوه لهون لحتى يطمروا البناء تحت الحطام. لهيك هو تلة صناعية، يعني هو تلة غير طبيعية، ولهيك هو عالي كتير. في الستينيات كانت برلين منطقة ولعانة أثناء الحرب الباردة. فبعد الحرب العالمية الثانية ألمانيا تم تقسيمها إلى ألمانيا الشرقية تحت سيطرة الاتحاد السوفيتي، وألمانيا الغربية تحت سيطرة دول الحلفاء اللي هن بريطانيا وفرنسا وأمريكا. بس برلين نفسها اللي واقعة بألمانيا الشرقية تم تقسيمها أيضاً إلى شرقية وغربية كمان. الشرقية تحت حكم السوفييت والغربية للحلفاء. بس برلين بقسمينها كانت كلها بالشرقية، فبالتالي الحلفاء ببرلين الغربية كانوا محاصرين من قبل الروس بالكامل. كان جبل الشيطان الفرصة المثالية لأمريكا وبريطانيا للتجسس على الروس، فبنوا هذا المكان
وركبوا أجهزة تجسس ورادار لالتقاط أي مكالمات وذبذبات لاسلكية ومحاولة التشويش على الاتحاد السوفيتي. ووضعت وكالة التجسس الأطباق العملاقة لتتمكن من التقاط إشارات الأقمار الصناعية وموجات الراديو. وطبعاً الروس حاولوا أنه يشوشوا على مركز التجسس هذا، بس أي محاولة للتشويش عليهم بيعني أيضاً أنه يشوشوا على أنفسهم. فكان جبل الشيطان بمثابة رفع الإصبع الأوسط من قبل أمريكا للروس. بيتكون جبل الشيطان من عدة قباب. البرج الأساسي الأعلى بيبلغ ارتفاعه 80 متر، وعلى رأسه في قبة بيضاء كروية، وعلى الطرفين بتلاقوا قبتين كرويتين تانيات، وعلى بعد عدة أمتار بتلاقوا برج آخر وقبة رابعة. ألواح بلاستيكية مكسرة متهاوية بتكون هالقباب. المكان الأنسب لمحبي المغامرات والأماكن الغامضة المخيفة. الطلعة لهذا البرج ممنوعة لأنه كتير عالية ولأنه كمان مهدد بالانهيار. بالتسعينيات شهدت ألمانيا طفرة اقتصادية بعد توحيد ألمانيا، وبالتالي اجوا عدد من المستثمرين بدهم يشتروا هاي المنطقة لحتى يحولوها، كان في حديث يعني انه يحولوها على متحف تجسس او يبنوا فيها عدد من الشقق والمباني السكنية. للأسف هذا الشيء ما صار لأنه التوسع العمراني والمباني صارت عم تنبنى بكل ألمانيا، وشافوا انه هون المشروع غير مربح، وهيك تم هجرانه. وهلأ بتديره منظمة بتتقاضى رسوم على الدخولية، وتحول لمكان جذب للفنانين ورسامي الجرافيتي. بس تطلعوا على الطابق الأول بتلاقوا هون يعني مثل غرفة كبيرة كتير كلها حيطان مقسمة، راسمين عليها كل الفنانين لوحات جرافيتي مختلفة، وكل فترة بيرجعوا بيجددوهم وبيعملوا لوحات جديدة. في فنان اسمه توبو كان عايش هون وكان يضل يعمل لوحات، فهي وحدة من لوحاته أو الفن اللي عامله عبارة عن سيديات ملزقة مع بعضها. هذا واحد من الأبراج الموجودة، بس هذا ملكية خاصة، في حدا مشتريه أو مستأجره يعني وعم بيدفع أجاره تقريباً. يعني هلا قال لي صاحب المنطقة إنه على المتر هون 3 يورو، فاخذ هذا المكان جوا. وهلا حاطين شريطة لأنه في عالم حاولت تفوت لجوا كسروا الإزاز، فالشرطة اجت وهيك حطت هي البند انه ممنوع حدا يفوت. بس هيك حاولنا نطلع جوا شوي، في هيك يعني اثاث وعفش جوا، ما انه كثير مرتب، ما انه عايش هون بس حاطط اغراضه جوا المستاجر. حاطين ميكروفون هون جوا بيطلع الصدى تبعه بكل المنطقة. هاي غني، فبدي اجرب هلا اغني وشوف يعني ان شاء الله ما كثير نشز وازعجكم. لما بدا يتثنى، لما بدا يتثنى، حبي جمال فتنا أو ما بلحظ أسرنا، غصن سنا حينما. I climb every mountain and swim every ocean just to be with you and fix what I've broken. Oh, 'cause I need you to see that you are the reason. وهيك بتكون خلصت حلقتنا لليوم. ما تنسوا تضغطوا زر السبسكرايب وتشتركوا بالقناة لحتى تدعموا المحتوى اللي بحاول أقدمه. وإذا عجبتكم الحلقة حطوا لي لايك واكتبوا لي بالتعليقات إذا في شي أماكن تانية بتحبوا إني زورها وصور لكم إياها، وتبعتوها لكل أصدقائكم ومعارفكم لحتى توصل لأكبر عدد ممكن. مع السلامة.